شكرا. ها؟ تعبناك. عادي. عفوسة جيب. أكلت برا قبل كنت واشتغلت بهذا البيت. والله. هسه شكو بيوضع اشتغلنا قريبين على البيت. كل ساعة سخر نرجيلة عصير شاي شمسة واحنا. تعال تعال، شنو ضجتي؟ قاعد تريد نظر يمك اساعدك؟ ساعديني. ايه. اي عادي، من اسبوع يلا ناكل. شنو؟ انا بس البطانة بس هاي. شكرا. عفوا اخوي، بعد الصخر. روحي البيت.